ازاي ASI يعيد توزيع الثروة عالميا؟ يا شباب، زمان اللي كان معاه فلوس اكتر هو اللي بيكسب اكتر، لكن النهاردة المعادلة اتكسرت وبقينا في عصر بريدكتيف اناليتكس اللي فيه الذكاء ممكن يتفوق على رأس المال نفسه. سؤال مباشر: هل ممكن خوارزمية واحدة تكسب اكتر من شركة كاملة؟ الإجابة الصادمة لأن القوة بقت في التوقع مش في الحجم، واللي مش فاهم التحول ده بيتفرج على اللعبة مش بيلعبها. متابعينا الأوفياء، تحياتي، أهلا بيكم في حلقة جديدة من سوبر AI ترندز. أنا دكتور مجدي سعيد. النهاردة بنتكلم عن أخطر تحول اقتصادي في العصر الحديث: إعادة توزيع الثروة، لكن مش بالطريقة التقليدية، لا، بالذكاء. إزاي ASI بيغير قواعد اللعبة وبيخلي ناس جديدة تدخل دايرة النفوذ وناس تخرج منها، ولو ما فهمتش التحول ده ممكن تكون بتخسر وانت مش واخد بالك. لو حابب تعرف هل ممكن نظام ذكي يتفوق على مستثمر بخبرة سنين؟ وهل اللي يملك البيانات بقى أقوى من اللي يملك الفلوس؟ والسؤال الأهم: ازاي تبني ديجيتال أسيتس وتديرها بذكاء وتضمن داتا جوفرننس حقيقي؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. ويلا بينا نشوف الحلقة كاملة على يوتيوب. وخليك سابق، خليك AI. من رأس المال إلى قوة التوقع. متابعينا الأوفياء، تحياتي. خلينا نفهم التحول الأساسي بشكل أعمق. زمان الثروة كانت مرتبطة برأس المال، اللي معاه فلوس أكتر يقدر يدخل صفقات أكبر ويتحمل مخاطر أعلى ويحقق عوائد أكبر، وكان ده المنطق السائد إن الحجم هو القوة. لكن النهاردة مع ظهور ASI وأنظمة Predictive Analytics المعادلة اتغيرت بالكامل. القيمة بقت في التوقع مش في الكمية. النظام الذكي يقدر يحلل ملايين البيانات في ثواني من أسواق مختلفة ومصادر متنوعة، ويطلع باترنز الإنسان مش شايفها أصلا ولا قادر يستوعبها بالسرعة دي، وبناء عليها ياخد قرارات بدقة أعلى وسرعة أكبر ومن غير تحيزات نفسية زي الخوف أو الطمع. وده بيخلق ميزة تنافسية ضخمة مش لأي حد، لكن للي عنده الأدوات الصح والفهم الصح. كمان النظام بيتعلم من كل صفقة ومن كل خطأ ويعدل نفسه ويحسن أداؤه بشكل مستمر. يعني الأداء مش ثابت لكن في تطور دائم، وده اللي بيخلي خوارزمية واحدة ممكن تتفوق على فريق كامل من المحللين، مش لأنها أذكى فقط لكن لأنها أسرع وأدق وأكثر انضباطا. وده بيغير مفهوم القوة الاقتصادية من مين معاه فلوس لمين عنده نموذج أفضل ومين قادر يتوقع قبل غيره. وهو ده التحول الحقيقي اللي بيعيد توزيع الثروة على مستوى العالم. البيانات هي الأصل الأقوى في العصر الجديد. خلينا نسأل السؤال الصريح: مين أقوى فعلا؟ اللي عنده سيولة مالية كبيرة ولا اللي عنده بيانات؟ في العصر الحالي الإجابة بدأت تميل بشكل واضح جدا لصالح البيانات، لأن البيانات هي الوقود الحقيقي اللي بيشغل كل أنظمة الذكاء. من غير بيانات أي نموذج هيبقى أعمى مهما كان متطور، لكن مع بيانات قوية ومتنوعة ومنظمة بشكل صحيح تقدر تبني أنظمة تفهم السوق وتتوقع الاتجاهات وتاخد قرارات دقيقة. وده اللي بيدخلنا في مفهوم مهم جدا: داتا جوفرننس. مش بس تجمع بيانات لكن تديرها وتنظمها وتحميها وتستخدمها بكفاءة، لأن القيمة مش في الكمية بس لكن في الجودة وطريقة الاستخدام. كمان اللي عنده داتا انفراستراكشر قوية يقدر يبني سيستمز تشتغل بشكل مستمر وتولد فاليو بشكل متكرر، مش صفقة واحدة وخلاص لكن تدفق مستمر من الفرص. وده بيخلي البيانات مش مجرد أصل لكن أصل استراتيجي بيكبر مع الوقت، وكل ما تستخدمه أكتر قيمته تزيد. وده الفرق الجوهري بين حد بيكسب مرة وبعدين يقف وحد بيبني نظام يولد أرباح بشكل مستمر. وده هو سر القوة الجديدة في عصر الذكاء: إعادة توزيع الثروة. السؤال الأهم هنا: مين هيكسب في المرحلة دي فعلا؟ هل الكبار بس ولا في فرصة حقيقية لناس جديدة؟ الإجابة مش بسيطة لكن واضحة: الفرصة موجودة بس بشروط مختلفة تماما عن الماضي. مش رأس مال ضخم لكن معرفة عميقة، مش خبرة تقليدية لكن فهم للتكنولوجيا. اللي يقدر يستخدم AI بذكاء ويبني سيستمز فعالة ويستخدم قيمة من البيانات ممكن ينافس كيانات أكبر منه بكتير، وده بيكسر فكرة الاحتكار التقليدي اللي كانت معتمدة على الحجم. لكن في نفس الوقت
بيرفع سقف اللعبة بشكل كبير، لأن المنافسة بقت مع أنظمة ذكية مش مع بشر بس، أنظمة بتشتغل 24 ساعة وبتتعلم باستمرار وبتتحسن مع كل تجربة. وده معناه إن المستوى المطلوب بقى أعلى والسرعة بقت عامل حسم. فاللي هينجح مش اللي يبدأ بدري بس، لكن اللي يتعلم أسرع ويجرب أكتر ويطبق بشكل أذكى. كمان المرونة بقت عنصر أساسي، لأن السوق بيتغير بسرعة واللي مش بيواكب بيخرج بره المنافسة. وده بيخلق نوع جديد من اللاعبين، مش شركات ضخمة بس، لكن أفراد عندهم أدوات قوية وعقلية مرنة وقادرين يتحركوا بسرعة. وده هو مفتاح المرحلة الجاية، إنك تبقى سريع التعلم وسريع التكيف وقادر تستخدم الذكاء كأداة تضاعف بيها نفسك مش تستبدل بيها نفسك. قصة شخص بنى ثروته بالذكاء. خليني أحكي لك مثال بسيط لكن معناه عميق جدا. شخص بدأ بإمكانيات محدودة، ما كانش عنده رأس مال كبير ولا علاقات قوية، لكن كان عنده فضول وحب للتجربة. بدأ يتعلم أدوات تحليل البيانات خطوة بخطوة، واستخدم AI في فهم السوق بدل ما يعتمد على الأخبار أو توصيات تقليدية. في البداية بنى نموذج بسيط جدا يراقب مؤشرات معينة ويطلع إشارات مبدئية. النتائج ما كانتش مثالية لكن كانت أوضح من العشوائية. ومع الوقت بدأ يطور النموذج، يزود البيانات، يحسن الخوارزميات ويختبر الأداء، لحد ما بقى عنده نظام بيساعده ياخد قرارات مبنية على تحليل مش إحساس. بدأ يعتمد عليه تدريجيا وياخد قرارات أصغر بعدين أكبر، والنتيجة أداء مستقر مش قفزات مفاجأة، لكن نمو تدريجي بثقة أعلى ومخاطرة محسوبة. وده خلاه يفهم حاجة مهمة جدا، إن الثروة مش ضربة حظ ولا صفقة واحدة ناجحة، لكن سيستم يشتغل معاك ويتطور مع الوقت ويولد قيمة بشكل مستمر. وده هو الفرق الحقيقي بين حد بيجري ورا الفرص وحد بيبني نظام يخلق له الفرص. في النهاية الثروة مش بتتوزع بالحظ لكن بالفهم. اللي فاهم بريدكتيف اناليتكس وبيستخدمه صح هيبقى في المقدمة. سؤالي ليك، انت بتجمع فلوس ولا بتبني نظام يولد فلوس؟ وسؤالي ليكم يا شباب، لو عندك فرصة تبدأ هتختار الاستثمار التقليدي ولا أدوات AI وتحليل البيانات؟ قول لي في الكومنت. لو مهتم تعرف أكتر لايك سبسكرايب شير وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق. أشوفكم الحلقة الجاية، وخليك سابق، خليك AI.